إن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو. له الأسماء الحسنى. له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى. وهل أتاك حديث موسى. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو. له الأسماء الحسنى. له الأسماء الحسنى. الله لا إله إلا هو. له الأسماء الحسنى. الله لا إله إلا هو. له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى. وهل أتاك حديث موسى. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد. نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك. إني أنا ربك فاخلع عليك. إني أنا ربك
عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني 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 لا إله إلا أنا فاعبدني لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي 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 صدق الله العظيم صدق الله العظيم بلغنا رسوله النبي الكريم الأمين وبلغنا